مباراة الفرص الضائعة هو عنوان لقاء شبيبة بجاية ساري غليزان. هذا الأخير كان بالإمكان العودة بالتعادل على الأقل بعد بداية محتشمة في شوط أول تميز كذلك بالاحتجاجات الكثيرة على قرارات الحكم. وأول تهديد جاء في الدقيقتين 22 و25 للسريع الذي لم يكن كذلك بفضل فهم بوعزة، فكان الرد سريعا من المتألق زيناصني الذي ضيع في الأولى التي جانبت القائم الأيسر للحارس بالرفان، والذي بقي يتفرج في الفرصة الثانية التي أتيحت لزيناصني مرة أخرى، كرة استقبلها وروضها بالصدر ومباشرة في شباك الحارس الغليزاني. كان ذلك في الدقيقة 44 من الشوط الأول. خبرة سوغار في الشوط الثاني لم تنفع ساري غليزان في مرحلة ثانية تميزت بتضييع فرص عديدة ومن الطرفين. سوغار الذي لم يكن محظوظا خاصة في الدقيقة 70 من اللقاء، ثم توالت الهجمات والأخرى المعاكسة حتى نهاية اللقاء بثاني فوز للشبيبة هذا الموسم وانهزام مر لساري غليزان. ما يخفالكش لعبنا كونتر اون ايكيب كورياس بيان اكسبيريمونتي غليزان راها تروازيام دو كلاسمون. ميم حنا ان شاء الله هاد لا فيكتوار ترد الهبه تاعنا، ترد لا كونفيونس اللي رحنا بها فينا العام اللي فات. الحمد لله ربي ترو بوني يدنويه صدره 90 دقيقه يعني لعبت بيان كونسونطري باش ماركي بروميير طون دوزيام ميتون نبقى نلعب ديفير نلعب سي كونتر اتاك. الحمد لله شاكدين على ترو بوني ان شاء الله نكونسونطري بور لا سيمون بروشان الى كوب باش كنكاليفي داك لا كوب ونبقى ان شاء الله كريزول توا فاك الوضع يعني كاش ولا وي اوبليجي زعما جا قريب داير نورمال باسكو تولى تقرا نساعه 7 بوا تولى الحمد لله نساعه 10 بوا دي بوا ان شاء الله يا رب نعملوا انا لي ريزولتا انا لي بوان شيني لي بوان باش وما نفك لي نكلاسي كيس مويا خير كلاس مونيتورا. السلام عليكم. بون لا فيكتوار تسد ثعار شويه ماشي سهل. بون صارنا نكني بريبارياس سي الماتش ني لا كوب 5-0 سي الماتش ني لا كوب سي الماتش بريباراسيون الماتش غليزان والحمد لله وفق ربي سورتو لي جوار عطيهم الصحه ستاف تكنيك ستاف ميديكال لايك فوس يفوس والحمد لله. وي بيان سور صارنا لي 3 بوين صارنا اوبليجي صارنا نداوي صارنا اوبليجي على فوس يفوس دونك لي جوار على المندش عندي تعسان دونك كاينين سوفري الديبي لا سيزون كاينين سوفري صار لي ماتشي عداد دونك نفار دي قلدعنا سي والحمد لله صارنا لي جوار على نينزيسن ونويد لي 3 بوين ان شاء الله. بون صارنا لي ماتشي صارنا اغوش ا دروات لاكسين كي نورمال سي جوار بوليفالون جو صارنا توت لي بوست والحمد لله سي الكوتش باكاسي ما في صارنا كونفيونس يسلاعبي عندي فاكي تشاك داين نزي وان شاء الله سي الديبار جي اس ام بي ان شاء الله الماتشين غيزان ونبريباري الماتش لا كوب والماتش العالمي ان شاء الله. دان بون بسم الله الرحمن الرحيم. واش نقول لك سي فري سي لا دوزيام فيكتوار دوميسيل ما يخفالكش حنا فوتنا في ان باساج افيد باسكو هاد لو ميم جروب تاع العام اللي فات اللي قهرنا به با مال ديكيب تاع دي اون اللي ميم هما يلعبوا شغل لي تيتر. ما يخفالكش ثاني لعبنا كونتر اون ايكيب غليزان تروازيام او كلاسمون اون ايكيب كورياس كي ديفون بيان. ميم حنا كنا رجال وميريت بلوس ان شاء الله نردوا الهبه تاع الفريق هذه اللي راحت ونرد ميم حنا تولينا لا كونفيونس هذيك ان شاء الله. واش نقول لك راني فرحان بالبريمي بيت تاعي مع جي اس ام بي ان شاء الله ما يكونش لو ديرني
ان شاء الله نزيد نخدم. لا سيتوياسيون تاع ليكيب خلاتني نروح فير لافون، خلاتني نروح باش نسجل. ما يخفالكش حنا هذا الفريق نبغيو لي كولور تاع هذا الفريق، نشمخو التريكو جوسكا لا فان ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله يكون الديبار. حنا درنا ديكليك لو ماتش تاع الاربعاء، صرنا شغل اون فوت باش ايغاليزاونا، سينون كنا نوليو بلي 3 بوان. ما يخفالكش ثاني هذا الماتش كان صعيب شويه، هذا لو فيراج ان شاء الله نفوتوه بشغل بعقلانيه. ان شاء الله نجيبوا لو ماكسيموم 2 بوان ان شاء الله يا ربي. سينو معناها اون فيكتوار مهمه وصعيبه على فوا، اللي لعبنا ضد فريق محترم منظم، عنده معناها دي جوار اللي qui sont bien organisés sur le terrain مع monsieur Iril. C'est une équipe qui joue l'accession, donc احنا نلعبوا pour sauver notre peau. donc ما كناش كما نقولوا في نفس المهمه، mais ممكن النقاط اللي on a voulu beaucoup plus la victoire. donc les joueurs حتى la première mi-temps كانوا يلعبوا شويه على اعصابهم، ما قدرناش معنا نتحكموا ممكن في الكره اكثر، mais كانت ممكن اكثر لا فولونتي، اكثر من كما نقولوا من الانتيليجنس دو جو. mais alhamdoulilah avec l'ouverture du score avant la fin de la première mi-temps on a دخلنا avec un peu plus de sérénité، même si le match مازالت فيه معناها المرحله الثانيه، ونعرفوا معناها القدره نتاع غريزان avec la qualité des joueurs اللي عندهم باش ينجموا يرجعوا في المقابله. donc on s'est bien organisé، نظمنا الصفوف نتاعنا، غلقنا المنافذ، et on a récupéré surtout beaucoup de ballons à mi-terrain. c'est ce qui nous a permis باش نجموا معناها نروحوا هكا نحاولوا rajouter deuxième but. il y a eu un deuxième but il n'a pas été compté, mais on avait encore d'autres possibilités et des chances باش نجموا نزيدوا le deuxième but. en tout cas l'équipe les joueurs هما مشكورين على الاداء هذايا. احنا قلنا اللي ممكن المقابله هذه هي بدايه البطوله نتاعنا. on s'est fixé un objectif ان شاء الله معناها الناس الكل بالتعاون avec بالطبع الاداره et les supporters اللي هما مشكورين، ما كانوش بزاف كل يوم vous avez vu، mais اللي جاوا معناها ils nous ont bien encouragé. احنا on aimerait bien الناس يكونوا وراء الفريق هذايا، وباش معناها لي جوار ما يحسوش رواحهم وحدهم. et on vous معناها on peut vous garantir que les joueurs se battent vraiment de leur cœur. ماهمش معناها هدره نتاع دراهم ولا كوا كو سوا، بالرغم اللي الوضعيه ماهيش سهله، mais ils se battent sur le terrain. et une preuve c'est la dent هذايا نتاع مادور Emile. donc il a pas joué la comédie, il n'a pas voulu faire perdre du temps, il a juste perdu sa dent sur un contact, malheureusement معناها un engagement un peu excessif entre lui et son copain collègue. mais alhamdoulilah ça montre que l'équipe هذايا elle a une âme، عندها روح، وماهيش معناها elle ne va pas baisser les bras, elle va se battre jusqu'au bout. il faut prendre le maximum de points, on n'a pas le choix. on doit réduire un petit peu la différence de points ما بين احنا وما بين les équipes اللي قدامنا، ما بين معناها 14e 13e place. donc نعرفوا اللي المرحله الثانيه مازالت طويله، ما يلزمنا احنا on doit se rassurer باش نقربوا في معناها لو بلو بروش بوسيبل بالنسبه كما نقولوا عمل بسعاده وليزيكيب اللي ما همش بعاد علينا في الترتيب، مش في النقاط مي في الترتيب. ان شاء الله نكملوا بالروح هذايا، بالرغم اللي عندنا معناها بعض اللاعبين اللي يفون مونكي بالنسبه للبروشان ماتش. هeureusement ثم لا كوب ça va donner un petit peu de temps هكا pour s'oxygéner كما نقولوا، ونحاولوا نحضروا رواحنا بالنسبه للمقابلات المتبقيه. ومازلنا ما نعرفوش بالنسبه للمقابله الديربي ضد بجايه وقتاش نلعبوها. ان توكا عندنا الوقت اللازم ان شاء الله باش نحضروا رواحنا بالنسبه للمقابله البطوله يظهر لي يوم 7 ديسمبر. كما شفتوا يعني ماتش مع اون ايكيب بليسي شويه، وعندهم اون بون ايكيب يعني كما شفتوا. مي احنا كنا يعني في الماتش كنا ملاح يعني فريمون، اون راطي بوكو دوكازيون، وما كانت عندهم اون اوكازيون يعني بروفيتيو منها. نظن يعني تحب والله تكره اون ايكيب اللي تراطي 4 و 5 اوكازيون. نظن مالغري لعبنا مليح، مي نظن يعني تراطي 5 و 4 اوكازيون راح تخسر سير يعني. مي الحمد لله ان شاء الله حنايا ما نفشلوش وما نحبسوش عند الحد هذا. ان شاء الله مازال 2 ماتش وتخلص لا فازالي، نسيو ندونيو فيهم افون، نسيو نجيبوا لو ماكسيموم تاع لي بوان. وعندك لا فاز روتور عندنا لو طون وين بريباري ونخمو كما يقولوا في لا فاز روتور ان شاء الله. ونتمناو حظ سعيد الفريق شبيبه بجايه ان شاء الله.